لا تصالح ولو منحوك الذهب. فترى حين أفقر عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى؟ هي أشياء لا تشترى، ذكريات الطفولة بين أخيك وبينك، حسكما فجأة بالرجولة، هذا الحياء الذي يكبت الشوق حين تعانقه، الصمت مبتسمين لتأنيب أمكما وكأنكما ما تزالان طفلين، تلك الطمأنينة الأبدية بينكما، أن سيفان سيفك، صوتان صوتك، أنك إن مت للبيت رب وللطفل أب. هل يصير دمي بين عينيك ماء؟ أتنسى ردائي المرتقة؟ تلبس فوق دمائي ثيابا مطرزة بالقصب؟ إنها الحرب قد تثقل القلب، لكن خلفك عار العرب، لا تصالح ولا تتوخى الهرب. لا لا تصالح على الدم حتى بدم، لا تصالح ولو قيل رأس برأس، أكل الرؤوس سواء؟ أقلب الغريب كقلب أخيك؟ أعيناه عين أخيك؟ وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها أكلك؟ سيقولون جئناك كي تحقن الدم، جئناك كن يا أمير الحكم. سيقولون ها نحن أبناء عم، قل لهم إنهم لم يراعوا العمومة في من هلك، قل لهم إنهم لم يراعوا العمومة في من هلك، واغرس السيف في جبهة الصحراء إلى أن يجيب العدم، إنني كنت لك فارسا وأخا وأبا وملك. لا تصالح ولو حرمتك الرقاد صرخات الندامة، وتذكر إذا لام قلبك للنسوة اللابسات السواد ولأطفالهن الذين تخاصمهم الابتسامة، أن بنت أخيك اليمامة زهرة تتسربل في سنوات الصبا بثياب الحداد، كنت إن عدت تعدو على درج القصر، تمسك ساقي عند نزولي فأرفعها وهي ضاحكة فوق ظهر الجواد. ها هي الآن صامتة حرمتها يد الغدر من كلمات أبيها، ارتداء الثياب الجديدة، من أن يكون لها ذات يوم أخ، من أب يتبسم في عرسها وتعود إليه إذا الزوج أغضبها، وإذا زارها يتسابق أحفاده نحو أحضانه لينالوا الهدايا، وينهو بلحيته وهو مستسلم ويشد العمامة. لا تصالح، فما ذنب تلك اليمامة لترى العش محترقا فجأة وهي تجلس فوق الرماد. لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة، كيف تخطو على جثة ابن أبيك؟ وكيف تصير المليك على أوجه البهجة المستعارة؟ كيف تنظر في يد من صافحوك فلا تبصر الدم في كل كف؟ ابن سهما أتاني من الخلف، سوف يجيئك من ألف خلف، فالدم الآن صار وساما وشارا. لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة، إن عرشك سيف وسيفك زيف، إذا لم تزل بذؤابته لحظات الشرف واصطفدت حياة الطرف. لا تصالح ولو قال من مال عند الصدام، ما بلا طاقة لانتشار الحساب، عندما يملأ الحق قلبك تندلع النار ان تتنفس ولسان الحيارة يخرس. لا تصالح ولو قيل ما قيل من كلمات السلام، كيف تستنشق رئتان نسيم السلام المدنس؟ كيف تنظر في عيني امرأة انت تعرف انك لا تستطيع حمايتها؟ كيف تصبح فارسها في الغرام؟ كيف ترجو غدا لصغير ينام وهو يكبر بين يديك بقلب منكس؟ لا تصالح ولا تقتسم مع من قتلوك الطعام، واروي قلبك بالدم، واروي التراب المقدس، واروي اسلافك الراقدين الى ان تدين العظام. لا تصالح ولو ناشدتك القبيله باسم الحزن الجليله، ان تسوق الدهاء وتبدي لمن قصدوك القبول، سيقولون ها انت تطلب فقرا يطول، فخذ الان ما تستطيع قليلا من الحق في هذه السنوات القليله،
له ليس ثأرة وحدك، لكن له ثأر دين فدين. وغدا سوف يولد من يلبس الدرع كاملة، يوقد النار شاملة، يطلب الثأر، يستولي الحق من أروع المستحيل. لا تصالح، ولو قيل إن التصالح حيلة، إنه الثأر تبهت شعلته في الضلوع إلى ما توالت عليها الفصول، ثم تبقى يد العاء مرسومة بأصابعها الخمس فوق الجباه الذليلة. لا تصالح، ولو حذرتك النجوم ورمى لك كهانها بالنبأ. كنت أغفل لو أنني مت ما بين خيط الصواب وخيط الخطأ. لم أكن غازيا، لم أكن أتسلل قرب مضاربهم أو أحوم وراء التكوم، لم أمد يدا لثمار القرون، أرض بستانهم لم أطأ، لم يصح قاتلي بي انتبه. كان يمشي معي ثم صافحني ثم سار قليلا، ولكنه في الغصون اختبأ. سبأة ثقبتني قشعريرة بيض العين، واهتز قلبي كفقاعة، وانفتح وتحاملت حتى احتملت على ساعدي، فرأيت ابن عم الزميل واقفا يتشفى بوجه لئيم. لم يكن في يدي حربة أو سلاح قديم، لم يكن غير حقدي الذي يتشكى الظمأ. لا تصالح، إلى أن يعود الوجود لدورته الدائرة، النجوم لميقاتها، والطيور لأصواتها، والرمال لذراتها، والصبايا لزيناتها، والقتيل لطفلته الناطرة. كل شيء تحطم في لحظة عابرة، الصبا، بهجة الأهل، صوت الحصان، التعرف بالضيف، حزنك حين ترى مرعما في الحديقة يزوي، الصلاة لكي ينزل المطر، اللحظات المريرة حين ترى طائر الموت وهو يركرك فوق المبارزة الكاسرة. كل شيء تحطم في نزوة فاجرة، والذي اغتالني ليس ربا ليقتلني بمشيئته، ليس أنبل مني ليقتلني بسكينته، ليس أمهر مني ليقتلني في استدارته الماكرة. لا تصالح، فما الصلح إلا معاهدة بين ندين في شرف القلب. لا تنتقص، والذي اغتالني محض مصر سرق الأرض من بين عيني، والصمت يطلق ضحكته الساخرة. لا تصالح، ولو وقفت ضد سيفك كل الشيوخ والرجال التي ملأتها الشروخ، هؤلاء الذين يحبون طعم التريد وامتطاء العبيد، هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق عينهم وسيوفهم العربية قد نسلت سنوات الشموخ. لا تصالح، فليس سوى أن تريد أنت فارس هذا الزمان الوحيد، وسواك المسوخ. لا تصالح، لا تصالح، لا تصالح.